بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا اليوم سأحتفل وإياكم، ولكن ليس بعدد المتابعين، إنما سأحتفل وإياكم بعمل قمت فيه منذ عام كامل، واليوم سأريكم أطرافا من هذا العمل. أسأل الله أن يكون فيه نفعا لي ولكم ولكل مشاهد. قبل عدة سنوات سافرت إلى منطقة بعيدة جدا في إندونيسيا، هي أقرب إلى ماليزيا من جاكرتا. ذهبت إلى هذه المنطقة وتعرفت فيها على أناس أمثالكم طيبون، وبدأت معهم في مشروع قرآني وآتى ثمارا ناجحة ناجعة. وبدأت في هذا المشروع وكنت أرمو فيه لأن أتقن أنا وإياهم حفظ 3 أجزاء من القرآن الكريم. حددتها بالعشر الأخير حفظا وإتقانا وتجويدا، تبدأ من سورة الناس وحتى سورة المجادلة. إن يوم الفصل كان ميقاتا. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. انقسم طبعا الإخوة والأخوات إلى فريقين، فريق للشباب وفريق للأخوات، لكل منهم سكن خاص به ولكل منهم دروس خاصة به. اقرأ المجادلة. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. باغوس. كل من حفظ هذه 3 الأجزاء يحق له إذا اختبر فيها اختبارا وحاز فيها على الدرجة المطلوبة أن ينتقل إلى 3 الأجزاء التي بعدها، وإذا أتقنها ينتقل إلى 3 الأجزاء التي بعدها. باختصار قسمت القرآن إلى 10 أعشار، كل 3 أجزاء عشر من القرآن الكريم. ابدأ من بداية سورة الشورى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. سفيرة أين هي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. شارك معنا بعض الأمهات الكبيرات، منهن من كانت في 50 مثل هذه. أين أم يامن اليوم؟ ما شاء الله. ماذا تستطيعين أن تقرأي غيبا؟ الجمعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ومنهن من تجاوزت 70 مثل هذه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. طبعا في التحسين مع الإخوة والأخوات الغير عرب أواجه مشكلة
مثلا في إندونيسيا أواجه مشكلة في أن غالب الحروف التي ستسمعونها تخرج مفخمة وبها غنة، لأن غالب حديثهم وحروفهم تخرج محملة ومشبعة بالغنة، فيصعب عليهم في السنة الأولى أن يتخلصوا منها. ومع ذلك تجدهم مجتهدون صباحا مساء، لا يفترون، لا يستحون، لا يخجلون، يعرفون أن القرآن نزل بلسان عربي مبين. منى تعالي في نفس مكانه اجلسي. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. توجد دروس في هذه الدورة متخصصة في تحسين وتجويد القرآن الكريم نظريا وعمليا، كذلك توجد دروس لإتقان بعض الكلمات التي أستطيع أن أتفاهم فيها مع الإخوة في المحادثة باللغة العربية، وسترون بعض هذه النماذج التي أصبحت لا أعاني في التحدث معهم. من الدروس المهمة التي أعطيها للطلاب والطالبات الغير الناطقين بالعربية دروس ألفتها سميتها رياضة الأحرف، فتنس حروف. هذه الدروس تعطى لهم يوميا لمدة من 5 إلى 10 دقائق، أركز فيها على الأحرف التي لا توجد في لغتهم الأصلية، مثل حرف الحاء، مثل حرف الضاد، مثل حرف الذال، مثل حرف العين، حروف لا ينطقونها بلغتهم أركز عليها بطريقتي الخاصة. وقريبا إن شاء الله سأصدر فيها كتابا يستفيد منه كل معلم يعلم غير الناطقين بالعربية لإتقان هذه الحروف ومخارجها التي لم يتعودوا عليها في لغتهم الأصلية. تعرفون أن لغة إندونيسيا ليست اللغة العربية، لذلك واجهت كثير من المشاكل في بدايتي، ولكن مع الوقت تغلبنا عليها أنا وهم. هم ساعدوني وأنا كنت لهم أخ. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. يا أيها الذين آمنوا. ما هذا المد؟ مد جائز منفصل. والمد الآخر؟ مد بدل. استخرج الأحكام البقية من الآية. الصاد تفخيم في مرتبة ثاني لأنه مفتوح وليس بعدها ألف. من يومي إدغام بغنة. يومي حرف اللين. الجمعة لام ال بعده حرف جيم حكمها إظهار. راء ترقيق لأنه مكسور. لفظ الجلالة مرققة لأنه قبلها مكسور. جميعا وعد. ما هو الحكم؟ إدغام بغنة. حقا إنه. إظهار حلقي. قف في مرتبة الأولى لأنه مفتوح وبعده ألف. إذا وقفت على وعد الله حقا، حقا هنا ما يكون الحكم؟ حقا يكون ماذا؟ مدعي. أحسنتي. وفتح قريب ما هو الحكم؟ فتح قريب إخفاء. والقاف في قريب؟ والقاف مفخمة في مرتبة الثاني لأن مفتوح وليس بعدها ألف. والراء؟ والراء مرققة لأن مكسور. أحسنتي بقوس ما شاء الله. أحسنتم جميعا. هناك بعض الإخوة والأخوات ما شاء الله تبارك الله تجاوزوا كثيرا من الأعشار، يعني كلما حفظ عشر انتقل إلى العشر الذي بعده. مثل هذه النماذج التي سترونها منهم من انتهى من حفظ القرآن ومنهم من قارب ختم كلام الله سبحانه وتعالى. اقرأ من قوله يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة
فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. من انتهى من حفظ القرآن كاملا يبدأ في دخول دورة خاصة تسمى بدورة الإجازة والسند. يقرؤون القرآن كاملا من بداية سورة البقرة حتى نهاية سورة الناس بقراءة صحيحة مجودة، يجازون بعدها بسند متصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. سند متصل بالنبي صلى الله عليه وسلم مثاله: أنا غازي بن سليمان الفقيه قرأت على شيخي الشيخ علي بن عبد الرحمن الحذيفي إمام المسجد النبوي الشريف، وشيخي الشيخ علي قرأ على شيخه الشيخ أحمد بن عبد العزيز الزيات، وهو قرأ على شيخه ثم على شيخه، على حتى يصل هذا السند إلى الصحابة، إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلى جبريل، إلى رب العزة جل في علاه. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. بدأت طبعا مع الإخوة والأخوات في إندونيسيا قبل مشكلة كورونا، ولما جاءت مشكلة كورونا جئت إلى المدينة المنورة لبعض الأعمال وجاء الإغلاق العام. هنا دخلت في تحدي جديد أن أكمل هذا البرنامج عن بعد. مظفر، نعم. المايك أنزله قليلا كذا هكذا جيد. هيا استمر. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك؟ اسمي نبيلة. من أي بلد أنت؟ أنا من إندونيسيا. طيب اقرأي من بداية سورة المائدة. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم على أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وجاء يوم الختمة، ختم الشيخ مظفر حتى قرأ سورة الناس، وختمت الشيخة نبيلة حتى قرأت سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Syahadah langsung dari Syekh Ghazi, guru kita. ولا أنسى المعلمة الفاضلة والأم المربية بوندا مرشدة، الطبيبة مرشدة، كانت ملهمة لهؤلاء الذين تعلموا وهيأت لهم هذا المركز. وبفضل الله سبحانه وتعالى وجهودها استمرت هذه الدورة حتى انتهت، والله أسأل أن يجعل مثواها الجنة. في البداية كان يرافقني أخي وصديقي وعزيزي الشيخ سيوطي. الشيخ سيوطي أنبياء كان هو المترجم لي في بداية رحلاتي، وما زال حتى الآن هو الأخ والصديق والحبيب. والله أسأل أن يجزي أخي الأستاذ سيوطي خير الجزاء. وجاء الاحتفال وتكريمهم في ذلكم الحفل الذي تقطعت فيه أوصالي لأني لم أكن موجودا بينهم، شاهدته عن بعد كما تشاهدوني أنتم الآن عن بعد. حقيقة كنت أتمنى أن أكون وسطهم، أشاركهم هذا الاحتفال، أشاركهم هذا الإنجاز، ولكن حيل بيننا وبينهم بهذا البلاء الذي عم العالم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكشفه عنا وعنكم وعن سائر المسلمين والعالم أجمع. الآن الشيخ مظفر أصبح معلما في إحدى المعاهد في إندونيسيا وإماما في أحد مساجدها. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
الشيخة نبيلة عادت إلى بلدها وأصبحت معلمة متقنة تجيز في القرآن الكريم. المشاريع في الحياة الدنيا كثيرة يستطيع الإنسان أن يحقق نجاحا، ولكني أقول لكم أن الإنسان إذا حقق نجاحا واحدا في نوع معين يستطيع أن يستنسخ هذه النجاحات. فمثلا حينما نجحت في إنشاء شاب وشابة أجزتهم في القرآن الكريم وأصبحوا متقنين للقراءة، يسهل علينا مرة أخرى أن نستنسخ مثلهم. الله سبحانه وتعالى أسأل أن يوفقني ويوفق كل من يشاهدني لأعمال صالحة تكون لنا ذخرا يوم نلقى الله سبحانه وتعالى وتنفعنا في هذه الحياة الدنيا. قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله ليرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. ويقول بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. لا يمكن أن نطبق هذا الحديث إلا أن ندخل في الخيريتين: تعلم القرآن وعلمه. جعلني الله وإياكم ممن يتعلمون القرآن ويتقنونه ويعلمونه للآخرين، فهذا خير ما نلقى به ربنا سبحانه وتعالى يوم القيامة.